السلام عليكم. اليوم باش نوريكم مونتاج يخليكم تعملوا distance باهية محترمة. En principe الناس كل تعرف المونتاج، معناها اللي هو ال earth، الناس كل تعرفوا في بالي. هو منا gain هذا تحط فيه رصاصة، تدخل فيه الرصاصة. وزيد صغير يعني يخليك تعمل distance وخفيف ومبيلة واحدة. منها تحط فيه تاع البوبينة اللي تبدا ال moulinet متاعك. باهي، انا عندي زوز earth، زوز انواع معناها. اصبر، فما هذا وفما هذا. هذا ما ننصحش بيه انا. وزيد الوحدة ذي مش كيف كيف معناها. وذي حتى في تسكيره وحلانه بليد. عندي واحد اخر كيما ذي، هاو ذي ما عادش حب يتحل، ما حبش. وزيد احنا في بالنا اللي هذوما يعملوا باهية مع الشمس معناها، وهي تعمل contraire معناها مش باهي معناها. نتصور هذا خير ومش غالي، ب2000 خذيته. تخليك تعمل distance باهي للورقة منكوس تباع باش تحط لحمة باهية انتي verre blanc كالونيك معرفش صوبيا حاجة، و l'hameçon يبدا باهي كبير كيما هذا باهي معناها. مش صيب معناها طول في الخيط معناها في ال earth، حط متر ونص باهي وانتي طالع باهي. كاو مريقلي باهي. ان شاء الله عجبكم الفيديو، تنساوش تعملوا j'aime وتبارتاجيو الفيديو، تعملوا abonner لل chaîne، وتقولوا لنا شنو تحبوا على شنو نحكيو الفيديو الجاي. السلام عليكم. Catch 'em all.